السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك عمي؟ اهلا وسهلا. مبروك عليك شهر رمضان. اجمعين، رمضان كريم. رحم الله والديك، مبروك على الامة الاسلامية كلها يا رب. اشكرك، رحم الله والديك. ما شاء الله ما شاء الله، هذا محلكم حلو، ايش حاطين له؟ حاط له شكر. والله الضحك يا جماعة، لطيف لطيف. لا انا اسمي سريع. لا مو على اسم، يعني انت لطيف كشكولي. أشكرك. انا سريع، بس شنو دائما امشي على الخدمي. ليش؟ خاف انقلب سريع. وصفوا لي المحل وقالوا خوش محل، أهلا بيك. خاصة بهاي الزقلابية. زلابيا قصدك؟ اي زلابية وهاي الحجي. شغلات هاي كل الانواع قدامك. أيوة. ما لذ وطاب. ما لذ وطاب. قل لي هاي شنو؟ هاي يسموها اصابع مملحه، اصابع مالحة. مال ضغط؟ مو مال ضغط، هي اصابع مملحه. مملحة. اصابع حلوة. إيه. وهاي شنو اللي وصفها؟ هاي كليتشه ام التمر، بس مو كليتشه مال بيوت. كليتشه مرتبه. رحم الله والديك. هاي يسموها سابلين. يا سابه؟ مو ساب يعني غلط عليه، ساب ستة ما سابليه مال كعكه ابو الدهن 2%. ستة جابك انت. لا ما انا شنو وصفوا لي، ترى انا شراي. مبين شراي. انا شراي، خوش شراي. هاي النوعية يسموها بيتي فور، فستق حلبي. هاي مو حلبي، مو يعني ما بيها حليب. ما بيها حليب. إيه. وهاي بيها حليب. بيها حليب. يا سبحان الله، حليب. كيفك حجي؟ اي ما شاء الله. هاي شنو؟ عمي هاي اسمها كل واشكر. لا رحم الله والديك، انا صايم ما اقدر. لا مو كل واشكر، هي كل واشكر اسمها يعني مو تاكلها. هذا شنو؟ عمي هاي يسموها برازق. برازق. وهذا شنو؟ هاي سنفور. سنفور. هاي شنو؟ هاي جوزيه. جوزيه. وهذا شنو؟ هاي قرقور. من عم السنفور. اقول لك ما عندكم هذا يسمونه شباش العرايض؟ شباك العرايض؟ اي. شنو عرض حج يعني؟ شباك العرايس. اي هي العرايس. بس ما عندنا. يبا ذكرتني بالعرايض، ذاك اليوم رحت اقدم تعيين، رحت الوزارة. اي. قال روح تريث وتعال. اي انا رحت تريث بصف الوزارة اكو مطعم. اي. رحت غديت بيه وجيت. قال قلت لهم يابا تريث، قال لا مو تتريث، تتريث يعني ماكو تعيينات. اي فتعال ذكرتني بشباك العرايس. اقول لك هسه ما علينا. هاي شنو؟ عمي هاي بقلاوه. بس قل لي بيش الكيلو؟ بلاش حجي. لا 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 قل لي بصراحة بيش. مو هاي يعني شغل يعني مال مرتب. مرتب. يعني فستق حلبي، دهن حور، اصلية. بيش الكيلو؟ كيلو مالها ب 6000 دينار. انا اخوك ايش معطهن من قلبي، ما اعطهم 6000. الكيلو ب6، النص ب3، الربع ب 1500. النص ربع شلون؟ 750. اعطيني واحدة ب50. تشتري لو ما تشتري؟ اشتري على كيفك، اشتري. خذ ما صار لك ساعتين تسال هاي بيش هاي بيش تشتري؟ اشتري. بس قل لي شنو عندكم بعد؟ عندنا لقم. لا كل شيء ولا اللقم. ومحشه. ومحشه النوب. انا اخوك. ايش بيك؟ معود ما بيحل اللقم والله. عمي مو ديناميت. شنو؟ لقم يعني حلقوم. وينه؟ هذا. هذا ايش بيك؟ وما تطلع من المحل الا تذوقه. اذوقه؟ يا تريد؟ اريد هذيك. يا هي. هاي اللي بصف هاي المنة. يا هي هاي بالركن؟ لا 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 هاي. انا نظري ضعيف، انت اختار. انا اختار. يا منهن. هاي. ما تشوفه بالله؟ اشوف هاي. طيب. خوش لقم.